له قصيدة ثانية يقول: يا الله يا فراج يا راع الفراج، افرج العود انحرق الهم جوفه، يسهر بتال الليل والدمع دراج، وعقب السهر راحت تصافق كفوفه، وحمس قلبي حمس بن على صاج حماس هكوع، والهبايب تلوفه على رفيز كل ما جيت محتاج، يضحك حجاجه ما يعدد ظروفه، لو والله الا راح معقب الامواج، لكن والله ما نسيت معروف السيف مع الصاطي على قب الامراج، ما هو بهرباج كبار ندفوفه، قدمه مروي تلقنا لين ينعاد جده وابوه اللي علاهم حسوفه، وعمان هالظفران لباسة التاج قفت رحايلهم بليا نكوفه، اتبع منازلهم ولا شفت دواج حتى الرسوم بدارهم ما نشوفه. سلامتكم.